تعرف. Bon السلام عليكم، ديما معكم محلات الامبراطور للاواني المنزلية اللي رانا في المعبوده فوق مسجد السبطين، فوق مخبر تحاليل تاع الفارابي. ديما نقول لكم مرحبا بكم عندنا، ان شاء الله ديما مع جديد وديما مع l'affaire. بارطاجيو لنا خاوتي ال live، بارطاجيو لنا خوتي ال live، طلعوا معنا الخوت الحباب الصحاب الفاميليا كاع الناس. بارطاجيو لنا خوتي، كثروا لنا ال partage ال partage. طلعوا لنا شوية في ال live الخوا، طلعوا لنا شوية في ال live. زيدوا خاوتنا بارطاجيو لنا، كثروا لنا ال partage ال partage ال partage خاوتي. يا ربي حليلي كريم. صح، زيدوا خاوتي طلعوا لنا شوية في ال live باه نقدروا نديماريو برك، نقدروا نعطيكم الخريطة. هاي l'affaire، هاهي واش هي مولايا؟ لاباس ولا خير؟ واش صباح؟ والله غير الحمد لله. الحمد لله خويا، ربي يدومها نعمه ان شاء الله. راح تصلي دينا معاك. امين ان شاء الله، ربي يعطيك ويرضيك. امين ان شاء الله. زيدوا خوتي طلعوا لنا شوية في ال live، كثروا لنا ال partage باه نعطيكم ان شاء الله. ربي يوفق ان شاء الله. ال couette 100 ميلي او دار الحال، قال لك جات الشتا وجات الرياح. ال couette ب100,000، متر و80 على مترتين و30، deux places مع زوج مخاد، 100 ميلي 100 mille خوتي. زيد عندك البابوش تاع نساء، هاو قدا كان يدير، راه 75,000، كان يدير 85,000، 75,000 خاوتنا. زيد دوك يبرد الحال، حنايا نقصو لكم باه تدفاو بلاش يا عياش عند الامبراطور. هيا زيد عندك هادو porte حلوة لكم مليحة ثاني في رمضان ان شاء الله للدقلة، 4 ب20,000، 4 ب20. زيدوا خاوتنا كثروا لنا ال partage ال partage ال partage. Voilà هاو ال service اللي قلنا لكم عليه، تدي هكذا 6 كيسان مع طاس حجم كبير ب50,000. Service تاع البن في الفخار حاجة ثاني هايلة وربي يبارك. هاي ليك مدام، هاي ليك l'affaire، هاي ليك l'affaire. هاي واش قاعد لنا، هذه الكمية اللي قاعدة تدي 6 مع طاس كبير ب50,000. زيدوا خاوتي كثرونا ال partage ال partage ال partage. زيد عندك هذا ديكور ما شاء الله هايل ثاني وربي يبارك، 12,500، زوج ب25، زوج ب25. عندك طبسي، طبسي راه متوفر. هكذا، وكاين هذا 12,000. وعندنا في الموديل هذا 10,000. ها ثاني هايل وربي يبارك. عندك الرامكة تاع four، عندنا هذه المبنترة، وكاين هذه اللي ماهيش مبنترة 8500. طيب في ال four روعة وربي يبارك. ثاني عندنا ال soupière، ال soupière 25، 25,000 ال soupière. هيا ريحة رمضان جات، ريحة رمضان جات. طيبي شرب على روحك، طيبي شربة يا مدام طيبي. هيا برمة ما شاء الله، هايلة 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 وربي يبارك، ب55,000، 55,000. زيد مرميطة حجم كبير راهي متوفرة بسعر 75,000. وعندنا هذه تاع شربة حجم كبير 85,000. زيد وعندنا في الموديل هذا دايرة 50 mille، هاي حجم صغير، هاي هايلة هايلة هايلة، هذه ب50,000. زيدوا خاوتي كثرونا من ال partage، ال partage، ال partage، دعمونا غير بال partage خاوتي. زيد الطاجين راه متوفر بالاشكال والانواع. هاي ليك هكذا حجم كبير 95,000. وعندنا حجم هذا ثاني كبير المبنتر هذا وكاين في الموديل هذا ب85,000 ثاني هايل هايل هايل. هذو كامل راهم يطيبوا على النار. عندنا هذا الموديل ديال 75 ثاني حجم ما شاء الله، même خدمة finition روعة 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 بزاف. هذا أنا عندي واحد خوه. وكاين هذا الصغير تاع عائلة صغيرة مقدرة، الله الله عليك، مداير 50 mille برك، 50,000. ها يطيب ثاني على النار ما شاء الله. زيدوا خاوتي كثرونا من ال partage، ال partage، ال partage خاوتنا. زيد عندك هذه اللوف راهي مسولدية ب130,000 في السيراميك. عندنا les ramequins هذو ملاح ثاني تاع flan 55. وعندنا هذه الوردة راهي مدايرة 65,000. زيد عندك les bols، les bols ثاني في السيراميك، كاينه في الحمراء، كاينه في الزرقاء، كاينه في ال blanc simple، وكاينه blanc بال doré. هاي ال blanc يجي فيها هاي doré ثاني 15 mille، 15 mille كيما راهم اقل من سعر الجملة 15,000 خاوتي. هذو كامل ب15,000. زيد la soupière، soupière قعدت لنا الحبة الأخرى اللي يجي يديها بصحته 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 خاوتنا. soupière وعليها الكلام ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. هاي ليك soupière بال support ب les bols بالمغارف تاعها وبالمغرف تاعها. هذه تقلشي ضيافك يا مدام، لا لا تقلشيهم. زيد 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 عندك منا البرقوات تاع التاي في ال doré، ها راهم متوفرين كما يقول لك ب les tailles كامل. ها عندك منا هذو service. تاي jus. كاين هكذا، كاين في الموديل هذا هي بولادها ثانية. وعندنا ال tasse، وعندنا هاي ليك هذه carafe، ربي يبارك. هذه وش نقول لكم، هذه هي يتعبر على نفسها. شو الله يبارك. شو هذا خدمة تدي هذه ال carafe معاها ستة ولادها. وش نقول لك يا مدام، دارك تولي نايرة تضوى على بالك، والله غير تضوى. وعندك ال carafe هذه في ال blanc، تجي ثاني الحاشية تاعها في ال doré، معاها ست كيسان. وعندنا ال tasse هذا ثاني بهو بولادو، ها روعة روعة روعة، même la couleur ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله، حبة حلوة قاسما بالله غير روعة بزاف. وعندنا هاد les chopes، هاد les chopes تبيعوا بالحبة. السلام ورحمة. هاد les chopes تبيعوا بالحبة. هاي ليك شري بلاش عياش. ها oui سلعة وسومة يا سمسومة. اوه في القاوي في القاوي. الله يبارك الله يبارك. هذا تاع قهوة. واش تاع قهوة هذا؟ تاع حليب، هذا تاع حليب، هذا تاع سحور في رمضان إن كان في العمر بقية كما يقولوها. واش نقول لك، روعة بزاف هذا ثانية. عندنا les services في القهوة والحليب ثاني راهم متوفرين هايلين روعة تبارك الله. كاينة في الكحلة وكاينة في ال blanc. عندك الموديل هذا اللي عجبني. عندك ثاني هذا موديل هايل هايل هايل، هذا في ال vert قهوة وحليب. عندنا هذا في الروج، هذا يجي تاي يجي قهوة. زيد منا ثاني les services راهم كاينين، الناس اللي سقسات عليهم. كاين ثاني تاع التاي، تاع التاي ثاني راهم متوفرين روعة وربي يبارك. زيد عندك هذه تاع رمضان كريم، هذه راهي 5 pièces normalement. عندك هذو زوج، عندك زوج كاريات. هاي رمضان كريم، هاي ربي يقدرنا ان شاء الله. وزيد عندك هاذ la nappe تاعو. ها شوفي يا مدام، شوفي هاي الناس اللي تحب الديكور، الناس اللي تحب الديكوري تدي la nappe هذي. راكي معايا، تبعي يا مدام تبعي، يا لازم عينيك ما ترمشيهمش. هاي ليك لو كنا عاتلك صح. عندك la nappe هذه هاي روعة روعة روعة، ومعاها زوج صغار deux nappes. هاي واحدة منا واحدة منا. وعندك زوج كاريات، هذه منا والاخرى منا. هاي ليك 5 pièces، 5 pièces يا مدام رمضان كريم. ها هاي اي متوفرة في اللون هذا، وكاينة الكحلة تاعها متوفرة deux couleurs، كاينة في la couleur هذه، وعندنا normalement في la couleur هذه. ها وعندنا هذه la nappe تاع طابلة ثاني حجم كبير. رمضان كريم. هاي رمضان أحلى مع عائلتي. هذه راهي حجم كبير خاوتي. هاي nappe روعة روعة وربي يبارك. زين عندك les coupe-glaces تاع flan تاع تيراميسو روعة ثاني في ال doré، دايرة ب100,000. قعدت لنا حبة هذه في ال blanc 80,000، 80,000. ارحي اللوز ارحي. هذه ب106، وهذه 6 ب80. حبة الأخرى اللي بكر عليها ويديها بصحته وهي. زيد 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 les services à table راهم متوفرين بجميع الاشكال والانواع وبالسعر، كل واحد والسعر تاعو. هاي ليك غير القوة وغير الطاشة، ها غير الحطة الله يبارك، غير الحطة غير الحطة غير الحطة. هكذا 3 pièces ب100,000، 3 pièces ب100,000. ها يا خاوتنا كثرونا ال partage، كثرونا ال partage، ال partage خاوتي. زيد عندك منا الكوكوط راهي متوفرة في العادي، عندك في l'inox في العادي، وعندنا في ال clipso ها ثاني في الاشامات. حاجة تاع الترك، حاجة ما شاء الله، حاجة في القوة هذه. زيدوا خاوتنا عندك منا الطبسي راه متوفر هاني بجميع الاشكال والانواع. عندك هذه رامكا تاع four تاع الترك، حاجة ثاني ما شاء الله، مليحة لل flan، مليحة لل four. هاي ليك مدام. زيد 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 عندك plat four deux pièces، حاجة بركام، هذا غني عن التعريف تاع الترك، ثاني حاجة في ال top. عندنا في ال carré simple، في ال carré المشرشف، وزيد عندنا هنايا في ال ovale، عندنا في المدور، وكاين في الصغير تاعو ثاني toujours في البركام، حاجة تاع الترك، حاجة قوة وما شاء الله، روعة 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 بزاف. عندك هذو ترامز قهوة حليب، هذه دايرة 350,000 غير عند الامبراطور، تلقاها ب 350,000 مدام. هذه راهي غير عند الامبراطور. وعندنا هذه 350,000، هذه اقل بسعر الجملة بزاف بزاف. وعندنا هذا الموديل دايرة ب510,000. هاي ليك مدام. زيد عندك المقالي منا ثاني، حاجة كما يقول لك دوامي ثاني بأسعار هايلة وربي يبارك، تبدا من 45,000 تحبس في 100 الكبيرة خلاص. زيدوا خاوتي كثرنا ال partage ال partage ال partage. هاي ليك دوك جايك سيدنا رمضان، لازم كوزينتك تقلشيها، ايه تقلشيها عند الامبراطور، قال لك تقلشيها. ها يا مدام عندك ال comptoir في ال doré، حاجة تاع الترك، حاجة ما شاء الله روعة وربي يبارك، 390,000، 390,000. وعندنا هذا راه مدير 80,000، هذا تاع طاج فريد، هذا ثاني راه تاع الترك، قال لك ما يحون ما يزول، حطي فيه الصحن تاعك، تحطي فيه مغارفك. زيد عندك هذو المرميطة مشتي راهي متوفرة ثاني من الصغيرة حتى الكبيرة، هذه تمشي بالحبة كيما نقولو حنا la taille اللي تساعدك مدام تديها. عندنا هذو راهم série، عندك هذه série، وعندنا ال série هذه، وكاين في ال série هذه ثاني، toujours في ال moucheté، حاجة في ال top، حاجة تاع الترك روعة روعة وربي يبارك. زيد عندنا ال série تاع المرامط، عندنا في الموديل هذا، وعندك في الموديل هذا في l'inox، حاجة ثاني كما يقول لك في ال BBF، هاي BBF هكذا 3 pièces. وعندنا في الموديل هذا، هذه ثاني راهي série 3 pièces، 1,080,000، تدي هذه وهذه وهذه 3 pièces في l'inox، حاجة هايلة وقوة وربي يبارك. عندنا البرمة والكسكاس راهي متوفرة ثاني بال 4 6 حتى لل 8، ومتوفرة كما يقول لك ب deux modèles. عندنا الموديل هذا وكاين اللي فيه هذا، ها مش كيف كيف. هاي ليك مدام، كاين موديل هذا وعندنا في الموديل هذا، حاجة في l'inox 18 10 في ال BBF، حاجة ثاني روعة وربي يبارك. ايه القصعة، الناس اللي سقسات على القصعة هذه ال blanc راهي متوفرة جميع les tailles، كاينة في الصغيرة اللي فوق الصغيرة، متوسطة والكبيرة خلاص. زيد عندك طاجين double face راه متوفر ثاني ب deux tailles، كاين في 28 و 33. زيدوا خاوتي كثروا لنا ال partage ال partage ال partage. عندك سني 3 pièces ب55,000، ها 3 pièces ب55,000. ثاني هذا كي تحقيه في رمضان، ابدا تشري من دوك يا مدام. وعندك هذه طاوة 3 pièces ب55,000، تاع ديما تاع حليب تاع flan، الله الله عليك. زيد شكون اللي كان تسقسي على la nappe تاع رمضان؟ la nappe تاع رمضان قلنا لكم كاينه هذه، هاي عندك هذه، هاي رمضان احلى مع عائلتي، ربي يخلي كما يقول لك العويله لبعضها ان شاء الله، ربي يقدرنا على صيام وقيام شهر رمضان ان شاء الله، رانا ما بقالوش. هذه راهي بدايره ب135,000، هذه تروحي تحوسي ما تلقيهاش بالسعر هذا، هذا السعر غير عند الامبراطور. تبعي معايا مدام، هاي ليك، هاي راهي حجم كبير، تحطيها تزيد النص في الطابله تاعك. صح عندنا الموديل هذا. زيد هاي الناس اللي كانت تسقسي على la nappe، انا حنعاودو نعتولك. تبعي معايا مدام، تبعي معايا تبعي معايا. عندك la nappe كاينه هذه، تبعي معايا تبعي معايا مليح. هذه ال nappe تحطيها في نص الطابله، هاكي شايفه رمضان كريم، الله الله عليك. وبعد تحطي هذه الصغيرة هنايا، وتزيدي تحطي هذه الصغيرة منا، هاكي شايفه ها هكذا. وعندك زوج كاريات، ها معاها زوج كاريات، هاي وهاي كيفاه جاية، هاي راهي جلد، حاجة يعني ربي يبارك، مش حاجة يعني خرادي والله. هاي ليك، شوفي يا مدام، شوفي يا زوج كاريات خي هكذا، الزوج هذو صغار، وعندك nappe كبيرة. هاي رمضان مبارك على الجميع ان شاء الله. واش راح نزيدك يا مدام؟ هاي واش راح نزيدك؟ سلعه وسومه، سلعه وسومه. الله يبارك الله يبارك. هذه قلت لك راه متوفر عند الامبراطور deux couleurs، كاينه في ال noir، هاي هاي كيفاه تجي، وعندك la couleur هذه. قال لك خير واختار عند عمك المختار. هيا اللي تشري عليا في الصبحية تتزوج في العشيه. هاي ليك ال noir، هاي ليك ال blanc، يرحي يرحي. وقلت لك هذه ب100,000 قل شي روحك، هذه ب80 تقل شي روحك بلاش عند الامبراطور. خوتنا واش راح نقول لكم، بارك الله فيكم ويعطيكم الصحة وكثر خيركم، وليلة سعيدة وتصبحوا على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.